مرحبا يا أصدقائي، أنا دلوفان من قناة الترنويس. رجعت لكم فيديو جديد. في هذا الفيديو راح نتحدث عن الدورة G75، فتح قنوات أو تجاويف. في الفيديو الماضي أخذنا نظريا عن هذه الدورة. في هذا الفيديو راح نشوف كيف نقوم بتنفيذ هذه الدورة عمليا على إحدى ماكينات CNC. نقوم باختيار أبعاد الشغلة. فليكن لدينا القطر هو 60. كان لدينا القطر الكبير هو 60، القطر الصغير هو 40، والقناة كان على محور الزيت بقيمة 20. كما تلاحظون عندنا طول الشغلة هي 60 خارج الظرف، قطرة هي 40، عفوا 60 هون، قطرة هي 60. نقوم باختيار أداة القطع. طبعا فتح قنوات أو تجاويف إلى أدوات قطع خاصة فيها أو أداة المناسب إلها. راح نختار هاي الأداة. نقوم بكتابة البرنامج. قلنا دائما وأبدا قبل كل شيء نكتب رقم البرنامج، لا يعرف المشغل أي برنامج عم يتنفذ هلا. البرنامج راح يتخزن في الماكينة. على سبيل المثال فليكن هذا البرنامج رقم 3. أبعاد الشغلة، الأبعاد راح تكون مترك أو إنش أو بوصة. راح نستخدم المترك، راح تكون G21. البرمجة راح تكون مطلقة أبسولوت G90. التغذية راح يكون لكل لفة G99. إلغاء، راح نقوم بإلغاء سواء نصف قطر أداة القطع G40، G80، إلغاء الدورات المغلقة، ثقب إلى آخره. بعدين نذهب إلى النقطة المرجعية G28، اليو قلنا 0، الدبليو على محور الزيت، عفوا اليو 0 على محور الإكس، الدبليو 0 على محور الزيت. بعدين نقوم باختيار أداة القطع. اختيار أداة القطع كان عندنا ضمن الحامل أدوات القطع في الرقم 1 T0101، تشغيل سائل تبريد M08. السطر اللي بعده اختيار سرعة القطع G97، الS 1000، سرعة القطع 1000. اختيار اتجاه دوران الظرف 03. يا أصغري كما تلاحظون عندنا القطر الكبير هو 60. راح نذهب بأخذ السرعة، نستعمل G00. الإكس راح نعطيها 61 مليمتر مسافة الأمان. الزد راح تكون 0. بعدين مثل ما تلاحظون على الرسمة عندنا التجويف يبدأ بعد 10 مليمتر على محور الزيت. في هون شغلة قلنا دائما وابدا في فتح تجاويف بدنا ناخد اتجاه التصفير العدة من أي جهة كان، من هالجهة أو هالجهة. هلا نحن راح نتجاهل هالخطوة وراح نشوف شو راح يحصل معنا في النهاية. راح نتجاهل هاي الخطوة.
بعدين نروح بأقصى سرعة جي 00 زد ناقص 10. هلا رح نبلش بالدورة جي 75. جي 75 الإرق قلنا هي مسافة أمان أو رجوع، خليه تكون 1 مليمتر. السطر اللي بعده جي 75 الإكس. الإكس يا أصدقائي هو القطر الصغير. القطر الصغير قلنا عنه هو 40. الإكس 40. بعدين يجي عنا الزيت عنا قيمة أو طول القناة على محور الزيت هو بقيمة 20 مليمتر، وعنا 10 قبل، صار عنا 30، معناته الزيت ناقص 30. بعدين مقدار القطع على محور الإكس في كل شوط، عمق القطع في كل شوط، البي هو راح نعطيه 1 مليمتر في كل شوط تقطع. الكيو قلنا هو مقدار الإزاحة على محور الزيت في اتجاه محور الزيت. قلنا لا يجوز أن تكون قيمة الكيو أكبر من قطر الأداة أو عرض الأداة. عندنا هون الأداة، هون عندنا 3، من هون لهون عرض الأداة هو 3 مليمتر، معناته نحن رح نختار 2500 مقدار القطع، لأنه إذا اخترنا نحن كمان 3 راح يبقى عنا شواء أو زوائد. لهيك لازم إذا أردنا تكون عملية القطع نظيفة يجب أن تكون أقل من قطر الأداة. بعدين نعطيها تغذية F 0.15. بعد ما نهينا نرجع الأداة إلى النقطة المرجعية G 28 اليو 0 W 0. إيقاف سائل التبريد قلنا 0.9. السطر اللي بعده إيقاف الظرف عند دورة M05. بعدين إنهاء البرنامج M30. هلا راح نشوف نقوم هون عم يقطع 1 مليمتر، عم يرجع 1 مليمتر مشان ندخل سائل تبريد والرايش يخرج لبرا. شوف هون مثل ما تشوفون عم يصل على 55. هلا على المحور الزيت صار عندنا ناقص 12 ونص. لازم تصل إلى 40 على إكس. هاي وصلت على 40 ورجعت. في كل عملية من هدول بين الألوان هي 2.5 مليمتر مقدار إزاحة على محور الزيت. وصلنا عند المحور 22.50. هاي 60. هيك عم تنزل تصل إلى 40. قلنا التغذية 0.15 مليمتر يعني كل لفة. طول الشغلة هاي
سرعة القطع تقطع 190 متر في الدقيقة. هلا هون الأبعاد ما راح تكون صحيحة، لأنه نحن ما أخذنا قطر أداة القطع في الحسبان. المقاييس ما راح تكون صحيحة، راح تكون في هناك خطأ. هلا انتهى البرنامج، نروح على قياس. القطر الكبير 60 والقطر الصغير هو 40. راح نشوف القطر الكبير هو 60. هون القطر 60 هو. القطر الصغير هو 40. هلا الأقطار شفناها، بدنا نشوف الطول. هلا رجع الصفر. قبل كل شي نتأكد نشوفها مشان نعرف. هلا هي 100، الطول الكلي هو 100. من هون لهون لازم يكون 10 عنا، يعني باقي 90. باقي عنا 93. شو معنات هالحكي؟ كان لازم يكون 90 93. يعني نحن ما أخذنا التصفير العدة في الحسبان، جهة التصفير، لهيك الجهة الصفر من هالجهة كانت صفر، كان من هالجهة، ونحن عطيناها صفر. بعد 10 تبلش، يعني هاي ما أخذنا، هي بلشت على 10، لكن من هون لهون هو قيمة 3 أكل من بداية الشغلة. كان لازم يكون هون 90، يعني من هون لهون 10، لكن هون 7. وقطر الأداة 3، يعني أكل 3 من بداية الشغلة. شوف النهائية لازم تكون على 70. النهاية راح تجي نظامية، نهائية نظامية جاي، لأنه التصفير كانت من هالجهة، فنحن قلنا على 30، خلاص هي اجت على 30، يعني ما يعني الشي اللي قطع كان من هالجهة، كان لازم نعطي زيادة عند البرمج، زيادة هون. نرجع على الأبعاد. هلا هي 60 هون. نروح على البرنامج. الخطأ وين الخطأ أو المشكلة؟ قطر أداة هو 3، نحن رح نبلش على 10 نقطع. القناة المجرى رح يبلش من 10 على محور الزيت، وعندنا 3 قطر عرض الأداة، يعني رح أعملها هون، رح لازم يكون ناقص 13، لأنه صفر من هون. إذا أنا إذا ما أعطيت قيمة للأداة، فهي رح تبلش على 10، بس من هون لهون رح تاخد من ضمن 10، لهيك أنا رح أعملها 13 هون. هلا نشغل برنامج ونشوف، نرجع نقيسه. أنا أول شي عملت استعواض مشان نشوف شو رح يحصل بعدين، وين الخطأ. هلا في النهاية رح نرجع نقيس الشغلة ونشوف الأبعاد. في هاي الحالة لازم تكون أبعاد من هون لهون هو 10، لأنه أنا عطيته كانت من هون لهون 10، أنا عطيته عملت 13 مشان شو جبت الأداة من هون لهون، يعني خلت لي 10 وبلشت، يعني بلش على 13، هي قطعت على 13، بس هي فعليا جاي على 10، لأنه صفر من هالجهة.
صفر كانت عملية تصفير العدة كان من جهة اليسار، فنهاية شغلها راح تكون هي نظامية صحيحة الأبعاد. لكن في البداية إذا كانت التصفير من جهة اليمين كانت في النهاية راح تكون الخربطة. في البداية كانت راح تكون صحيحة، لكن التصفير كان من جهة اليسار. هلا نروح نقيس الشغلة. القطر هو نفسه، القطر ما تغير، بس المشكلة كان عندنا هون بالطول. طول هلا 100، من هون لهون لازم يكون باقي عنا 90. شايفين؟ أولي كان 93، يعني كانت 7. عرض الأداة كانت 3، يعني نحن عطيناها 3 زيادة، تركتنا 10، ولازم هون تكون 30 مشان الأبعاد تكون صحيحة. من هون لهون 10، وكان المجرى وقناة طول على محور الزيت كانت 20، صار معنا 30، لازم يبقى عنا 70. شايفين؟ هنظم تصفير أداة القطع سواء من جهة اليمين أو جهة اليسار، لازم المبرمج يأخذ في الحسبان عنده تنفيذ البرنامج أو كتابة البرنامج على الماكينة. إذا كان لديكم أي سؤال أو شيء فيكم تكتبوا لي بالتعليقات، وراح جاوبكم عليها في أقرب فرصة ممكنة. كان معكم دلوان معي من قناة الترنويس.